قبل ما اطلع بالطياره بحب اجي لهون لشغلتين. اول شيء بحب الصالون كتير كتير كبير كتير مرتب، بس شغلتين كتير مهمين. عندهم لبنه ولا اطيب من هيك. فتشت على كل لبنه بالسوبر ماركت بعد ما لقيتها 100%، فبحب اجي لهون بكل شيء كيستين. والكرواسون على زعتر، في كرواسون روعه. اول شيء قرشه كتير لذيذه كتير، هو من جوا منه ملبد، في بقلبه زيتون مش زعتر واحد ثاني، ولا اطيب من هيك. اذا قطعت على الصالون شغلتين، لبنه، كرواسون زيتون، هيدا السر. وعندهم بطيخ طيب كمان. داونلود سبيد بين 2 ميجا بايت و 5 ميجا بايت، انترنت كتير سريع، صالون كتير حلو، الاكل طيب، عن جد شيء فينا نفتخر فيه ونشوف حالنا فيه بلبنان. سفرة جديدة هالمرة مع أولادي، أخذت الأولاد على ألمانيا، رح نعمل جولة بألمانيا، سفرة 7 أيام بتبلش من هون من مطار فرانكفورت، برلين، ميونخ، 3 مدن أساسية، مشوار طويل ببلش هلا. وصلنا على مطار فرانكفورت ديركت من بيروت ميدل ايست على فرانكفورت، تقريبا بدها شي 4 ساعات، ومن هون اخذنا السيارة مشوار 5 ساعات اذا فرت صاحبي. اكيد على الطريق رح نوقف على الكافيات وغدا لانه الاولاد تعبوا، وبعد 5 ساعات او اكثر 6 ساعات بنوصل على اول وقفة اللي هي برلين. رح نقضي هونيك 3 ايام. رجعت فعلى الاوتوبان، وقفنا بمحل شفت لوجو مهضوم شكله عنده سوسجز، فوقفه سريعه عبى الباطن وبالكف. كاري وورست، سوسيس، صوص، الخبزة على جنب، روعة. ناخذ الخبزة ونقص شقفة منها، فريش بريد مع السوسيس، بتلذوا بالصوص مزبوط. هاي غدا على الطريق، ستريت فود ولا ألذ من هيك. خبزة بريوش كتير طرية، وجوا لحم مفروم كتير غنية، أسيدك، صوص طماط، عظيمة. مع حر بالاخر. اسمه بوبي اند فريتز، عنده 3 محلات حسب ما لقيت على جوجل مابس، موجود وين ما كان. هو على الطريق تقريبا بعد ساعة من فرانكفورت باتجاه برلين. موجود بالديسكربشن تحت اللينك تبع محل موقف. طيبين بعد جود فود. اذا مبلشين هيك اخوات
يلا نكفي المشوار. الأولاد ناموا، أنا عم بعمل اديتنج، مريم أنا عم بسوق، والمشوار بكفي. بعد ما حسيت حالي اني شبعت من اول غدا، فلازم اعمل وقفه تاني. ممكن تفضل بطاريه وبنوقف. not bad. لا مو شي للطريق، عشية متعشى شي مرتب. يعني تخيلت شي شكروت او شي سوسيس طويلة، مشينا حال. انا ماشي 120 يلي هي السرعة الطبيعية بالعالم على الاوتوستراد، واللي قطع عني هلا ماشي تقريبا شي 150. نحن هلا على الاوتوبان يلي هي الاوتوستراد عنا او الاوتوستراد الالماني، واحدة من اهم الطرقات بالعالم، وبمحلات ما في سرعة، فبتشوفوا حدا قطع عنكم مرات 200 220. لهلا ما شفنا ولا فيراري ولا لامبورجيني ولا واحدة من السيارات السريعة، بس قريبا. إذا بتتذكروا بآخر سفرة بإيطاليا، ساعة رحنا من إيطاليا على فرنسا ورجعنا، والبرمة اللي عملناها بإيطاليا كلفنا أوتوسترادات تقريبا شي 300 يورو، وكل فترة في وقفة كنا عم ندفع. بألمانيا ما في دفع، وهيدا شغلة كتير مهمة، فغير أجار السيارة بإيطاليا دفعنا يمكن قدهم على الطرقات، هون أجار السيارة وبس. فإذا حدا منكم فكر يعمل رود تريب، ألمانيا الوحيدة اللي ما فيها دفع. بفرنسا وبإيطاليا في كتير دفع. وصلنا على الساعة 9، الأولاد كثير تعبانين وأنا كثير بحب فايف جايز. طلع بعيد 50 متر على الأوتيل، فقلت نوصل دغري لهون. جربت صرت بشي 10 بلدان، وهلا اليوم أول مرة بألمانيا. العادة عندهم بتعبوا بيناتس، بتطلبوا البرجر اللي بدكم إياه، بتعبوا فيه اللي بدكم إياه وبتنبسطوا. واحد من أهم البرجرز بالعالم. برجع بعيد صرت بجربه ب10 بلدان، والإكسبيرينس كل مرة زاد شيء. ففايف جايز حتى لو صارت الساعة 9 بنتعشى، وبكرة نبلش ذا جيرمان اكسبيرينس.
البطاطا كتير مشهورة بتجي بالكباية وكتير غنية، يعني في كبايتين بطاطا وفي قدهم بعد بالكيس، ومعهم بيجي البرجر. أهم شيء الملفوف بألمنيوم، يعني الجبنة اللي جوا بتكون كتير دايبة ملزقة على بعضها، الخبزة كتير طرية. هلا رح ندوقها سوا. سوبر جوسي، اللحمة روعة، 2 جبنة، بندورة، خس، كاتشب، موتارد، مايونيز. تلف بالالومنيوم، بيترك كل شيء سخن وبيطلع كله تاشي شوي على بعضه، مجمد على بعضه. بعرف شكله بغش شوي بس طعمته بتاخد العقل. في بطاطا بدي 6 ساعات ما بخلصهم. انا وولادي مبسوطين ماكسيموم. راح افوت ننام وبكره نقلع. يلا بوني. بقولكم باوتيل وما اكل اكس بنديكت صارت عاده بعتقد، وبتعرفوا انه اهم الترويقه، خاصة ساعة اللي بتكون الانجليش مافن هالقد طرية، الهولنديز هالقد فيها اسيديتي وهالقد طيبة، البوشت ايج من جوا منه منشف ابدا، الجامبون كتير سميك، بيرفكت. شكلها ما كتير واو، طعمتها توب. بعد ما بلش نهار قمنا على بكره، برمنا شوي ببرلين، اخذنا السياره وبرمنا شوي على الطرقات. صور كانوا حلوين كتير، الاولاد انبسطوا. وصلنا على محل غدا ببرلين، في محل اسمه بلاند، بتذكره المره الماضيه فتشت عليه، بيفتح بس بين 12 و2، بيرجع بيسكر من 2 ل5. الصحون كتير حلوين، الاكل كتير طيب. وصلت على صحن الاخير يلي هي بورك بلي، شقفة لحمة فيري جوسي على نودلز، تارت فلامبي. ولاد اخذوا البرجر كتير طيب، كتير بياكلوا بورك هون لانه بده يدفيهم بالشتاء، واللقمه كتير طيبه فيها كتير طعمه. قشطوني مفتاح السياره.
ما بعتقد فينا نكونوا مبسوطين اكثر من هيك. اسمه ميوزيوم اوف ناتشرال ساينس. انا ما كنت منتظر يكون هالقد حلو. بتقطع من اوضه لاوضه، اهم شيء الديناصور بالاول وبعدين الحيوانات، ما حتى عايزين تفسير، عم يمشوا مع بعضهم وحدهم وكتير حلو. مشاني ورا، انا بس راكد ورا. خلصت، فرجيتكم الكيكس، يمكن شكلهم حلو بس انا ما كان بدها هالقد. صار له زلمه كثير قديم من 1800 وما بعرف ايمتى 50، اول باتيسري ببرلين، بس ما بدها هالقد لانه الكيكس منشفين، منو كثير طيبين، دلعين فيهم كثير زبده، بليها سكيب. اسمه شيكاغو ستيك هاوس. وصلنا لهون لانه كونسيرج الاوتيل دلنا عليه. لحمته كتير طريه كتير طيبه، المحل ما كتير في عجقه، موسيقته شوي عاليه، بس اكلنا شافه لحمه فريت بيك بوتيتو ماشت بوتيتو، ورح نفوت ننيم الاولاد بكير تنقلع بكره نهار كتير حلو، لانه كمان عنا سوربريز للاولاد، وهيك بنكون عم نكفي سفره المانيا يلي هي اكثر شيء مخصصه للاولاد. جود مورنينج. ثالث يوم ببرلين ببلش. اول نهار كان على الطريق، ثاني نهار اخذناهم على المتحف، وثالث يوم اليوم رايحين على الزو. بعتقد منطقه كتير مهمه للاولاد، كتير مبسوطين. تاخرنا شوي ضلنا من الاوتيل، ترويقه وعلى رواق، الطقس كتير حلو، تقريبا الحراره 15 برود، ورايحين هلا على الزو يلي هو مساعب بنص المدينه. برد فغيرت جاكيتي ومكفي. في نظرة طلع وراي في قد قدامي بس قرب الفرش. واضح قديش مبسوطين وقديش الاجواء حلوه، في اولاد اكثر ما في كبار. حرش زو، حسوا حالكم سافرتوا انتم بنص المدينه، خضار ماكسيموم، واحلى شيء تيقضوا وقت الاولاد. بعتقد رح مش على الفيلم هون قبل 3-4 ساعات. يلا مشوا. طيب مش عاطل ابدا، انه ستريت فود كتير مرتب كتير حلو، خبزته عظيمه بمحل للسواح بصير.
شو الواحد ياكل بوب كورن وغسل البنات ويشرب ولا طعمه. الغريب انه بمحل هالقد سياحي عجقه هالقد الاكل يكون هالقد طيب. انبسطت بغداية كتير، اكلت كاري وورست يعني سوسيس، اكلت شنيتزل يعني الدجاج البانيه المقلي، اكلت فرايز، والديسير كمان لذيذ. نص نهار ومنكفي، بعتقد باقيين للساعة 4-5 صرنا عاملين انجا ربعه، والولاد اكيد ما بدهم يفلوا. صارت الساعة 4 هني ما بدهم يفلوا، بس أنا دق لساني بالأرض وجعان إجري. بيكون خلص النهار مع الأولاد بالزو ببرلين، اكسبيرينس عن جد كثير انبسطوا فيها، وبنصح كل واحد منكم يعملها. فبروح برتاح شوي بالأوتيل ومحضر حالي لعشاء غير شكل عشية. جيت لهون ب 2015، صار قاطع 4 سنين، وبعدها زيت الطعمه بوكا دي باكو، واحد من اهم مطاعم التلينيه ببرلين. بنصح كل واحد منكم يزوره. الاكل بعقد، السيرفيس روعه، الاجواء، الامبيانس، فاين دايننج مثل كانكم مطعم فرنساوي، بس الفايبز التلياني اللذيذ، الباستا توب نوتش، الشباب بتعقد، السعر كتير منيح، التابلويات على الحيطان. فهيك بيخلص ثاني نهار. ثالث نهار وبنلتقى بكره بناخذ السياره وبنسوق 5 ساعات تنروح على ميونخ. فجود نايت، بنلتقى بكره، يلا فيت نام.
رابع يوم ببلش هلا، صار نهار الاحد، خلصنا من برلين 3 ايام كانوا بيعقدوا، الاولاد كتير انبسطوا، ومن هون الساعه 11 الظهر بنترك 5 ساعات سواقه، الوقفه اللي بعدها ميونخ، مشوار بكفي. هلا وصلنا على سحبة وحدة، اوتوستراد واحد بياخذنا 253 كيلومتر. مناظر حلوين على الطريق، الاولاد على الايباد وبنسمع موسيقى and we let go. اول وقفة بعد شي نص ساعة اكيد قهوة وبنشوف. هاي كعكة طرابلسية عندهم بألمانيا، بريتزل اسمه، للطريق. من بعد 3 ساعات سواقة وصلنا على، بعدين صرنا بنص الطريق، وصلنا على جاز ستيشن مطعم، صارت الساعة 2:30، الأولاد جاعوا لازم يتغدوا. كتير طويلة وكتير في أشغال على الطرقات، يعني أخذ الطريق لهلا صرنا خسرانين ساعة. وصلنا على محل كل العالم وقفت هون لأنه كمان قاطعين 60 كيلومتر بلا ولا وقفة. عبينا بطننا، تغدينا ومنكفي المشوار 3 ساعات قبل ما نوصل على ميونخ. ان شاء الله نوصل عدو. صار وقت تاني تعبيت بنزين، وواصلين على ميونخ تقريبا خلص نهار، صارت الساعة 6، صرنا سايقين 6 ساعات ونص. بس قريب الفرج 20 more minutes وبنوصل. مش معقول شو حلو، مش معقول شو حلو، الاركيتكت، اللايتنج مش معقول شو حلو. طلعوا وراي الوان ولا احلى من هيك. اوتيل رائع، وبعد ما شفنا الترويقه بكره على بكره، اوض شوي صغار بس مش مشكل، كتير حلو. كل ما تفوتوا من اوضه لاوضه بتشوفوا الوان اكثر. وصلنا على ميونخ، 3 ايام قاعدين هون، صارت الساعه 8، الاولاد ماكسيموم جوعانين، رح نفتش على شي محل قريب نتعشى بننام، وبكره بتبلش اكتشافات، وقاعدينهم ناخذهم على ليجولاند، وقاعدينهم ناخذهم على محل سيارات، كل شيء تيسليون لهم. يلا ليتس جو.
جود مورنينج. اليوم ببلش اول نهار بميونخ. البروجرام هو انه نروح على ليجولاند يلي هن ولادي ناطرين هيدي الشغله من كثير زمان. بالعشيه العشاء ما كان طيب، كان كثير مفلسف كثير مفزلك، اكل صيني ما كثير انبسطت فيه، ما انبسطت فيه ابدا. النومه كانت حلوه كثير بالاوتيل ومنقلع، الترويقه كثير لذيذه، اكس تعظيمين، الاجواء كثير حلوه لدرجه عم بنسى صور. فاليوم رح نتسلى سوا، رح نكتشف ليجولاند مع الاولاد، نضحك ننبسط ومشوار المانيا بكفي. Have a nice day. See you, bye. وصلنا على ليجولاند، شوي مثل ديزني لاند، التيكت تقريبا بين 50 و70 يورو، والولاد ما عم بيتهدوا. ما كتير في عجقه، تعوا نهار تاني او نهار ثلاثة ساعة العالم اجمالا او بالمدارس او باشغالهم، كتير رواق، عم بيركضوا عم بيتسلوا. تعوا معي تفرجيكم الاجواء ونقضي نهار بليجولاند يلي احلى شيء معقول يعملوه الاولاد.
من بعد 5 ساعات دقت سنة بالأرض، صار وقت نرجع على الأوتيل. ساعة سواقة بنرتاح قبل ما نحضر للعشاء العشية. الأولاد ماكسيموم انبسطوا، بنصح كل شخص منكم يعملهم على القليلة مرة بحياتكم، مرة ليجو لاند ومرة ديزني لاند. خلصنا ليجولاند، وصلنا على محل اسمه إنجلشتاد. من بعد الأولاد صار دورنا. في منه بأغلبية بلدان العالم، أغلبية المدن الكبيرة، بيناتها رافالي فيلاج بباريس. هو منطقة كتير كبيرة مثل ما شايفينها وراي، كتير حلوة. هي اوتلت فيلج، فأكيد نبلش ببوظة، ومعه البارمي شوبينج ومنكفي البارمي. بوظتهم طيبة. محل اسمه كريب كوتشير، وتعرفنا على شخص من سوريا بيحكي عربي، حكينا مع بعضنا وشغله كتير نظيف. الكريب كتير رقيقة، محمصة مزبوط، ما بتعلق، بقلبها فيه نوتيلا وموز. وبنتي عم بتصورني فتنشوف اذا طلعت الصور منيحة. يلا ان شاء الله تكونوا انبسطتوا بالكريب، والله معكم مع السلامة. كتير طيبة، شكرا، الله يوفقك. الله يخليك يا رب. يلا بنكفي البرمة. حلو الواحد يلتقى بناس بتحكي عربي ونفهم على بعضنا. اكل كتير طيب، كتير انبسطت باكلتي، باللحمه، بالباستا، باجواء هذا المطعم بالاوتيل. وهيك بكون خلص. وقفت عاد يمكن خامس نهار بالمانيا، وبكره احضيرهم على الميوزيوم والمعرض تبع بي ام دبليو. جود نايت. Good morning, everyone! وين رايحين؟ وين رايحين؟ بلش نهار جديد اليوم رايحين اخذينهم على المتحف تبع بي ام، لانه الصغير عندي بحب كتير السيارات. امبارح عملنا ليجولاند، اليوم سيارات، و يعني ما اكتشفنا كتير بميونخ، بس الاولاد كتير مبسوطين وهذا المهم. So, signore, Thank you. see you. Have a great day. You enjoy this beautiful day. Thank you.
and two. All right, 1, 2, 3, 4, here we go. All right, come on, take it all the way home. I said 1 and a 2, I said 3 and a 4. I said all you gotta give it to me, baby, now. All right, come on. It's 1 and a 2, you got a 3 and a 4. Come on, give it to me, baby, down on the floor. All right, oh yeah, all right. انبسطت انه ما لقينا محل هونيك. everything happens for a reason. فوصلنا على ميونخ سيتي سنتر اللي ما كنت عامل حساب نوبرمو لانه ما عندنا كثير وقت. ما زال بكره مكفين البرمه وفارين على فرانكفورت. فرح نعمل برمه بالسوق القديم بالبنايات القديمه. وبتذكر كان في محل كثير طيب اسمه دالماير، جربته من 4 سنين. رح نرجع نجي نقعد عنده. هو ديليكاتسن شوي مثل لافايت غورمي او هارودز. وهيك بنلقي نظره على السوق القديم ونقفل البرمه. كان الغداء عظيم، ولادي كتير انبسطوا، اكلوا فرايد تشيكن، انا كتير انبسطت، سمو الكواليتي ومثل ما كنت منتظر، زيت الطعم اللي كانت 4 سنين هلا رجعت، غورمي اكل ولا اطيب من هيك. من هون بنكفي بنعمل برمه بالسوق، بلشت تسقع شوي، بلشت تعتم، بس كتير حلو. Los mal taxi. سخنين وعم يعملوا هلا، ريحتهم كتير حلوه متليه كل المنطقه. في مشكلات، في لوز، في جوز، بيكن. يلا مندوق كلنا سوا. واو، قرشه مع السكر، طعمة السكر مش معقول محروق، بس هيك المستوي كتير طيب. انتبهوا يا ستريت فود مثل ما لازم يكون على الطريق احنا عم نتمشى.
كنت حابب فرجي ولادي ملعب الفوتبول، كنت حابب فرجيكم ملعب الفوتبول. اليونس ارينا واحد من اهم واكبر الملاعب الفوتبول بالعالم. unfortunately بيسكروا على 5:30 وهلا صارت الساعة 6. روحناها على نص ساعة. خيرها بغيرها. J'en viens un burger sans cheese avec du ketchup et avec des tomates et les autres ingrédients. طقس بيعقد، كتير حلو، كتير برود. بيوم السابع بنترك ميونخ وبنتجه صوب فرانكفورت. 5 ساعات طريق، بيناتهم رح نوقف بالنص على شتوتغارت كمان نشوف بورش ومرسيدس، بعدين بكفي على فرانكفورت نهار واحد بكون خلصت السفرة ونرجع على بيروت. السفرة بتعقد 8 ايام بيعقدوا، ان شاء الله تكونوا انبسطتوا فيهم. ما خلصوا بعد في يومين من هون بننطلق رود تريب جديدة من ميونخ على فرانكفورت. Today I'm bringing. Goodbye and thank you. Ciao caro. See you to the next year or in 2 years, 3 years. Bye bye. Oder I come in Libano. Huh? I come. See you bye. Ciao. عروي جوز وماشيين 200 كيلومتر. ساعتين ونص سواقة، فرد سحبة، استويت. بس وصلنا على شتوتغارت. بشتوتغارت في معمل مرسيدس، ضيعة مش معمل، مدينة كبيرة. رح نفوت على متحف مرسيدس وإن شاء الله يكون عندنا وقت بنكفي عند بورش. كمان الأولاد كتير مبسوطين. أكيد واحد لازم يجي على ألمانيا ويشوف هالمتاحف السيارات يلي من أشهر السيارات بالعالم. وبنكون صرنا بنص الطريق بين ميونخ وفرانكفورت والمشوار بكفي. فكرت حالي شفت كل شيء عن بي ام، سوري بس ماشي على اللي بتشوفوه هون عن مرسيدس. اكثر من 10 طوابق، مبنى عظيم، سيارات بتعقد، اللايتنج، الضوء، شيء كتير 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 حلو. وبتنزلوا من طابق لطابق لطابق لطابق. جربت فرجيكم قد ما بقدر. عظمه فعلا فعلا فعلا. لازم ضروري كل واحد منكم يجي لهون. بنزل من طابق لطابق لطابق. امبرسيف. برمي كتير حلوة من الساعة 1 للساعة 4. من هون منروح عند بورش 12 دقيقة بعدنا من شتوتغارت قبل ما نرجع نكفي المشوار على فرانكفورت.
BM لمرسيدس لبورش، ايها فضلتوا؟ انا فضلت مرسيدس وبنصحكم تعملوها، ثلاثتهم كتير حلوين حسب كل واحد شو بحب اي نوع سياره. وهيك بتكون خلصت برمة السيارات قبل اخر يوم ببرمة المانيا. يلا اولاد ورا عم بيصوروا. ما زال في عجقه وطريق طويله، هيك اخبركم شوي شو تعلمت اخر جمعه. اول شيء انه الطرقات كلها سوا ما عليها ابدا دفع، هذا الفرق كتير مهم بين المانيا فرنسا وايطاليا. كل الجمعه صرنا سايقين 2000 كيلومتر ما دفعنا ولا ليره، شغله كتير مهمه اذا بتحبوا الرود تريب وبدكم تعملوا سفره بالسياره. اثنين، ما كتير بيحبوا الكاميرا بالمانيا، فما تلقطوا التليفون وتفوتوا فيه على المحلات. اكلت عيطش 5 مرات، كتير عندهم مشكله حدا يصورهم. وثالث شغله انه كتير في عجق على الطرقات، كتير في عجق على الطرقات، فاوتوسترادات كلها طرقات عم تتظبط والنطره طويله، بس موسيقى حلوه والاجواء حلوه. Welcome to Frankfurt. صعبنا حظ، في حظ انه بفرانكفورت في الانترناشونال كار شو، فاخر نهار بدل ما نبرم المنطقه قررنا نجي لهون تنبرم على اخر مستجدات السيارات. بحس حالي عم بعمل شو سيارات بس مش هذا الهدف. رح نعمل برمه على اجد السيارات موجودين، الاولاد كثير عبالهم، وبكون اخر نهار وبكره جايين على بيروت. ففرانكفورت انترناشونال كار شو يبلش هلا.
قد ما رح لحق فرجيكم شوي فرانكفورت. بوعدكم رح ارجع ورا تاني فور ستريت فود تور، بس اليوم قد ما بقدر سحبه وحده، طريق، ناس، محلات، الاجواء كتير حلوه. اخر برمه وهيك اوفر فيو عم نوصل. هيك بخلص السفرة. اسمه محل واتس بيف، كتير حلو، كتير حلو. برجرز مش عاطلين ابدا. وبالاخر الاولاد كتير انبسطوا بهول الشيكس، كتير مهمين، كتير كبار. وهيك فان شاء الله تكونوا انبسطتوا بهي السفرة. سفرة الاولاد كانت ما فيها كتير ستريت فود، ما فيها كتير فود ديسكفريز، بس المانيا اكيد راجع. واذا قررتوا تاخذوا اولادكم على سفرة اعطيتكم الافكار كلها سوا، لانه هن ماكسيموم انبسطوا. نلتقى المرة الجاية بسفرة جديدة وباكتشافات جديدة، وراجع بكرة على أحلى بلد بالعالم. ما بقى فيه، اختنقت. يلا باي.